هل تعرف ذلك الشعور عندما يكون شخص ما لا يريد إطلاقاً أن يدفع ثمن شيء، لكن في النهاية يجبر على الدفع؟ في الإنجليزية يوجد تعبير رائع وواضح جداً يصف هذا الموقف بالضبط: cough up. cough up. لماذا نقول cough أصلاً؟ فكر بالأمر. عندما تسعل يخرج شيء من جسمك بالقوة، أليس كذلك؟ الفكرة نفسها هنا ولكن مجازياً. أنت تخرج المال وتدفعه رغم أنك تريد بشدة أن يبقى في محفظتك، وهذا هو جوهر cough up. طيب ما معناها تحديداً؟ cough up تعني أن تعطي شخصاً مالاً أو معلومات أو شيئاً ذا قيمة، لكن تحديداً عندما تكون غير راغب في ذلك أو مجبراً عليه. أنت لا تعطيه بسعادة بل على مضض، وغالباً تستخدم عند الحديث عن دفع غرامات أو خسارة رهان أو رسوم مفاجئة أو فاتورة تشعر أنها غير عادلة. مثلاً قد تضطر أن cough up $10، أو قد يطلب منك أحدهم أن cough up the money. دعني أعطيك أمثلة من الواقع لتثبت الفكرة. تخيل أنك تطلب شيئاً عبر الإنترنت وتتفاجأ برسوم إضافية في النهاية. قد تقول I had to cough up an extra 15 pounds for delivery. اضطررت لدفع 15 جنيها إضافيا للتوصيل، أي أنك دفعت لكنك لم تكن سعيدا بذلك. أو لنفترض أن صديقا كسر هاتفك بالخطأ، وبعد نقاش وافق أن يدفع تكلفة الإصلاح. يمكن أن تقول لصديق آخر He broke my phone so he coughed up for the repair، أي أنه دفع ولكن غالبا لأنه كان مضطرا لا لأنه يريد ذلك. ويمكن أيضا استخدامها كأمر مباشر. إذا كان شخص مدين لك بالمال ويختلق الأعذار، قد تنفذ صبرك وتقول Stop complaining and just cough up، وهذا يعني توقف عن الشكوى وادفع الآن، أو سلم المال فورا. والآن دورك. اكتب جملة في التعليقات تبدأ ب I had to cough up. ما الشيء الذي اضطررت أن تدفع ثمنه مؤخرا وأنت غير راضٍ؟ أحب أن أقرأ أمثلتكم. شكرا لمشاهدتك، وإذا وجدت هذا مفيدا لا تنسى الاشتراك وتفعيل الإشعارات. لدي تعبير جديد لكم كل أسبوع. أراك في الفيديو القادم.